إياد شربجي المثقف ينشر على حسابه الرسمي منشور لاقى رواج كبير على صفحات الفلول والهجريين. المنشور غبي جدا صراحة ويستحق الرد، والله يكفينا شر المثقف الغبي. خلونا نسمع المنشور بعدين نرد على إياده. سيادة الرئيس، اعتذرت لأهل الدير عن إساءة لفظية طالت كرامتهم، مع أنك لم ترتكب هذه الإساءة ولست مسؤولا عنها إلا بحكم القرابة. لماذا لا تعتذر لأهل الجبل والساحل عن جرائم حقيقية طالت أرواح آلاف الأبرياء منهم وارتكبها عناصر يتبعون لك وأنت مسؤول عنها وعنهم بشكل مباشر بحكم المنصب والقانون؟ الله عليك يا إيادو، ما شاء الله عليك، مستوى ذكاء وثقافة يعني واو. إياد أنت عم بتشبه أهالي الدير ومقابلة تلفزيونية لأبوه للرئيس وزلة بالشيء اللي صار بالساحل وبالسويدة. أولا أهالي الدير شاركوا بالانتصار وشاركوا بالثورة السورية وقدموا التضحيات، هي أول نقطة. تاني نقطة، أهالي الدير منضوين تحت سيطرة الدولة السورية. ثالث نقطة، أهالي الدير ما غدروا بالأمن العام ولا كانوا أعمدة لمشروع خارجي ومحاولة انقلاب مثل ما صار بالساحل من جماعة الفلول. خلونا نحكي أول شيء عن جماعة الفلول. ولا هاجموا قوات الأمن العام بشكل غادر بعد ما أخذوا الأمان وبلشوا بالتسويات، ولا حاولوا يسرقوا انتصار الثورة، ولا قتلوا من شبابنا، ولا مسكوا سلاح. ومن ناحية الهجريين أهالي الدير ما شكلوا الحرس الوطني بسلاح إسرائيلي ولا رفضوا كل المبادرات من الدولة السورية ولا ارتكبوا الجرائم بالجيش السوري الجديد أو بمدنيين البدو بالمقوس وغيرها. سمعان يا إياد؟ ما قالوا بدنا ننفصل عن الدولة السورية، ما شتموا الدولة السورية ودعسوا علمها، ما انقصف مبنى الأركان في دمشق بسبب قصف إسرائيلي، وما فجروا بالخصومة بعد التجاوزات اللي صارت بحقهم اللي هن تسببوا فيها. أهالي الدير ما عندهم حدا اسمه الهجري كان تابع للنظام السوري وعميل لإله. أهالي الدير ما عندهم حاليا مطلوبين من النظام السوري أجرموا بالشعب السوري مثل جماعة الهجري. كم سبب بدك لأنه يكون تشبيهك غبي؟ الرئيس طلع واعتذر عن كلمة أبوه للشعب السوري الديري، مو للشعب المنفصل. طلع اعتذر من شعب بلده، طلع اعتذر من أهل الثورة. عرفت ليش؟ طلع اعتذر من شعب قدم التضحيات بعد ما حاولوا الفلول والهجريين جرهم لطرفهم. الرئيس طلع وأنهى فتنة. أما نحن السوريين وحتى القيادة السورية اللي بدنا اعتذار من الفلول اللي أوغلوا بدماء الشعب السوري لمدة 14 سنة، ووقت انتصرنا طلع الرئيس وقال له النصر لا ثأر فيه، اذهبوا فأنتم الطلقاء، عملوا تسوية وعدوا وغدروا فينا. هدول هن اللي لازم يعتذروا منا على جرايمهم لمدة 60 سنة وعلى غدرهم فينا، وإنه ما سمحوا لنا نحتفل أساسا ولا ندور على أشلاء أهلنا ومفقودينا.
وجماعة الهجر هن اللي لازم يطلعوا يعتذروا، لأنه من أول الانتصار وهن رافضين الدولة السورية الجديدة، وهن عم يرفضوا بالمبادرات وبالحلول، وهن عم يتسلحوا بالسلاح الإسرائيلي، وهن عم يغدروا بالجيش السوري، وعم يطلبوا الانفصال، وعم يرفعوا أعلام الكيان. هدول هن اللي لازم يعتذروا على دماء أهلنا وعلى غدرهم لنا وعلى سخريتهم من ثورتنا وعلى مطالبتهم بالانفصال. نحن دفعنا أكثر من 2,000,000 شهيد يا سيد إياد، ما طالبنا بالانفصال من سوريا، بالعكس دفعنا 2,000,000 شهيد لحتى نحرر سوريا. كرمال هيك انتوا ليش بتسموا حالكم مثقفين؟ ليش بتطلعوا بتحكوا باللغة العربية الفصحى؟ ليش بتضحكوا على الناس البسطاء؟ البوست اللي انت منزله غبي جدا وما في اي وجه للمقارنة او التشابه. عطيت مادة لمنعدمي الضمير التافهين الفلول والهجريين لحتى يحكوا فيها، لانه هدول لا بيعرفوا حق ولا بيعرفوا الله ولا بيعرفوا منطق، وبكذبوا الحجر والبشر والتاريخ والواقع والمستقبل كرمال مصالحهم. ماشي السيد إياد؟ وبرجع بقول الله يكفينا شر اللي عامل حاله مثقف وهو غبي. تحياتي.